كنتمنىكم تكونوا لاباس بخير وعلى خير. مرحبا بكم في نهار جديد، فيديو جديده. ديما من تحدي نقص الوزن بدون حرمان، كنأكد لكم عليها بدون حرمان. الواحد ياكل من كل شيء ويضعف. ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالي. خليو ليا les likes في la vidéo باش la vidéo تطلع بزاف ديال الناس واكثريه الناس اللي محتاجين la motivation. الا كنتي تا محتاج la motivation ولا محتاجه la motivation، تابونا. ما نطولش عليكم، ندخلوا نيشان في la vidéo. I wanna be in your life until the night is over. هاد la vidéo هادي غادي نبداو نيشان في الكوزينه. فيا الجوع بزاف بزاف بزاف. البارح حبست الماكلة مع 7 ديال العشيه، ودابا راه جاية ل1 ديال النهار ومازال ما كليت والو. donc غنوريكم داكشي اللي وجدت ليا هاد الصباح وتشوفوا معايا شنو غادي ناكل. اول حاجة عندي هنايا واحد الكاس تاع الكيفير، وهذا كنت شاركته معكم في داكشي اللي تقديت البارح ولا ما عرفت ولا البارح، لا بخلي البارح داكشي اللي تقديت. المهم في la vidéo اللي قبل من هادي. الكيفير المهم هو فيه les probiotiques بزاف وفيه بزاف تاع الفوائد. الا قدرتوا تلقاو الكيفير، كاين واقيلا حتى في ياغورت في المغرب، كاين les yaourts ديال الكيفير وداكشي. المهم راه زوين بزاف وما فيهش les calories بزاف. هنا عندي الفطور ديال الصباح. صراحة تشهيت البيض مع الخبز والليمون، donc داكشي خفيف ظريف. تقريبا هاد الطبسيل هذا فيه شي 500، لا، الطبسيل مع الكيفير فيهم 545 calories، donc ça va. الوجبة الاولى ولا اول وجبة زعما ماشي فيها les calories بزاف وفيها les protéines مزيان. صراحة انا فيا جوع بزاف باش ناكل، نخليكم تلاقاو من بعد. دابا باش نمشي la salle نتريني شويه. راه شي ما عرفت شي 3 ايام ولا ما عرفت 4 ايام ما مشيت la salle، donc voilà اليوم نعاود نموتيفي راسي، نوريكم داكشي اللي غادي ندير. يلا نتلاقاو من بعد، غير نوصل ونوريكم. حدا la salle de sport مع جاية هي في واحد centre commercial، بان لي Action، donc خديت واحد الحوايج لبنتي باش ندير لها les activités في الدار، que ce soit les crayons de couleur، كتوبه، المهم شحال من حاجة خديتهم لها وعاد من بعد مشيت la salle. يلا اختي خرجت من اكسيون، داك ال magasin كتدخلي على قبل حاجة كتخرجي بحوايج هما. المهم دابا نمشي la salle ونوريكم les exercices اللي غادي ندير. انا في la salle كندير la musculation وهذا وال cardio، المهم كنخلطهم بجوج في نهار واحد، ماشي كندير غير ال cardio ال cardio ال cardio، حيت خصني زعما نغومبلاسي الشحمه ب les muscles. donc voilà كندير le rameur. عرفتو هذا واحد l'exercice زوين بزاف، كتخدموا به كاع ال corps ديالكم. الغد ليه فاش كديروا هاد l'exercice، الغد ليه كتحسوا بريوسكم متكدكين، ظهركم ضاركم، فخادكم ضارينكم، دراعكم، la poitrine، كلشي. voilà donc une fois كنسالي le rameur كنمشي ندير les exercices ديال ال musculation. Since 06, I've been writing this story. I no be OG, but if you ask them, them know me. I know they blow me, so you don't need to know. Music chose me, just know this and know peace. I dey low key, but I'm never lonely. Sexy ladies, come wifey me slowly. كنحاول ندير les exercices un maximum مزيان، كنشوف des vidéos، كنسول بعض المرات الناس في la salle وكلشي. وبزاف منكم قلتوا لي فاش تبغيو تشربي الماء شربيه وانتي جالسه، donc كندير حتى ب les conseils ديالكم. المهم انا انسانه كنبغي نخدم ال corps كامل، ماشي كندير نهار غير مثلا الفخاد، نهار واحد اخر غير les abdos، نهار واحد اخر غير هذا. ما كتجينيش زعما مزيانه في الخدمه، ما كتجينيش زعما فاش كندير غير exercice، زعما غير partie وحده تاع le corps، كنحس براسي ما خدمتش كاع le corps ديالي. donc c'est pour ça كنفضل ندير كاع le corps. يلا ساليت من la salle، عييت بزاف. دابا غادي ندخل للدار ونشوف شنو غادي ندير اليوم ناكل، حيت عندي واحد la réunion من بعد و voilà. المهم تندخل للدار ونوريكم داكشي اللي غادي ناكل. دخلت للدار بين ما وجدت الماكله، صراحة فيا الجوع بزاف. مع الصباح ما كليت والو، كليت غير هذاك ياغورت مع les fruits. خديت لي واحد la crêpe، درت فيها 3 غرام تاع الشوكولا و une crêpe، وحسبتهم زعما في داكشي تاع les calories. بالنسبة لانا الوزن ديالي والعمر ديالي والطول ديالي، عندي واحد le nombre de calories خصني ناكلهم، هما اللي كناكلهم وكن calculer هم ب une application. كاينين بزاف تاع les applications في Play Store ولا App Store، كتبوا غير حسب les calories وغادي يطلعوا لكم une application، ومن بعد كتدخلوا اي حاجة كتاكلوها. voilà الوجبة ديال اليوم ديال الليل. المهم هذا غدا وعشاء شركتهم. هنا عندي شوية ديال الخضرة مقطعه، عندي سميده ديال ال manioc، صدر ديال الدجاج، والوسط عندي شوية ديال la mayonnaise، غير شوية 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 ديال la mayonnaise. voilà، donc manioc هو هذا، كيديروه كيرجعوه سميده، كتولي دايرة بحال سميده ديال الكسكسو، غير هي شوية حامضه على السميده ديال الكسكسو. نتمنى la vidéo ديال اليوم تكون عجبتكم، نتلاقاو في فيديو واحدة اخرى. bye bye.